اللي ولد سلا مثلا كيسيبورتا فرقه اخرى، بمعنى انه لقى فرق في مدينة سلا قبل باقي المدن. فرقه عندها 95 سنة من الوجود ديالها قبل من الوداد، الرجاء، les FAR، الفوس، زيد وزيد. بالتالي اللي خلاهم يسيبورتيو فرقه في النواحي تما هما ال résultats، هما النتائج، او انه ثقافة السلطة الغالبة في النواحي ديال الرباط وتماره هي اللي فرضات على ال public يسيبورتي الفرق الاخرين. على سبيل المثال، فرقه الجيش خدات استمدت القوة الشعبية ديالها في ديك l'époque مناش؟ فرقه ديال العسكر، فرقه ديال المخزن، فرقه ديال القصر، فرقه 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 فرقه. بالتالي ماشي فرقه وطنية عاديه، فهمت كيفاش؟ فرقه كتمثل مؤسسة عسكرية ديما كتعطاها للطبقة العاديه. معروفه، بنادم راه كيخاف غير من باشا، غير ما قيد كيشوف غير القيد راه كيترفع وكينزل. عندك شنو داير؟ فما بالك الا قلتي هذه فرقه ديال العسكر. بالتالي نقدر نعتبر هذا الخوف ديما، ديك الخوف من هذه فرقه ديال العسكر، خدات السمة ديالها من تما. داكشي علاش ال public ديما كياخذ واه شي حاجة بحال منتخب ولا شي حاجه، فرقه ديال القصار، فرقه ديال المخازنيه. داكشي علاش الفرق اللي كانوا بنادم كيتقاتل باش يكريهم، باش يلاه يتقاتل يلعب ادوار طلائعيه، كانوا بحال شي سردين كلاهم القرش الكبير. فرقه ديال القصر، فرقه ديال المخزن، فهمتوا؟